سايس خوك. سايس خوك. عزيتي que ce soit positionné au milieu au fond côté تحت باش نبقى قدام الراديو وتشانز بوز الفوق يطلع فوق الراديو قول l'émission تاع اليوم l'émission مازلنا ال maximum c'est vrai l'émission تاع اليوم الوقت تاعها مش logique mais on est obligé ما عندنا حتى حل لازم نعدوها c'est pour ça برشا مستمعين شو يقولوا l'émission هذه مش وقتها mais سمعوا بالكش بعد تسمعوا تقولوا c'est pas grave وقتها logique. l'émission تاع اليوم باش نرجعوا فيها الحكاية مش logique، حكاية فيها deux journalistes، journaliste الاول هو توفيق بن بريك و journaliste الثاني هو لوسيو بوعزيز يخدم في نسمه. الحكاية مش logique جملة خاطر حسب ما حكوه قالوا توفيق بن بريك عطاه كف ال journaliste بوعزيز. c'est pour ça معنا اليوم l'invité توفيق بن بريك باش يحكي لنا est-ce que c'est vrai عطاه كف ولا و pourquoi هاود لو جات في الكف وشنو السبب نتاع الكف هذا. ومعنا زاد des invités عندهم فكرة على الكفوف donc automatiquement نستقبلوا مع بعضنا لوسيو توفيق بن بريك. سي توفيق comment allez-vous؟ والله مني au début مني حاب نقول لك مني bonjour مني pour toi مني avec tous les peuples مني tunisiens وبارك الله فيك مني pour cette invitation. هاودي pas de quoi le سي توفيق بن بريك، لو سي توفيق بن بريك لو كان تحكينا est-ce que c'est vrai ضربت le journaliste بوعزيز كف ce n'est pas vrai؟ والله مني برجولي من الموضوع هذا من الناس الكل واللي يتكلموا ومن عندهم فكرة على الموضوع هذا. من أنا برجولي نقول لا توفيق بن بريك ضربت من le journaliste بوعزيز كيف صحيح مش ويكذب انا ضربته. شنو اش قلت لي ضربته بكف؟ ودي بريس حنين لو كنت فسرنا لوش ضربته بكف. برشا ناس يقولوا هو قاعد ياكل وانت ضربته بكف c'est vrai؟ والله من moi كتوفيق بن بريك من je vais mettre من les points sur les i من le journaliste هذا من بوزيز من خارج من اسمه نلقاه يعني واقف من كيف نكاين من كيما قال موليير من avec son من ses vêtements. قلت له يا بوزيز ما جيتو ياكل، قلت له يا بوزيز من ترى ناكل معاك. هو من ما عجبتوش الحكاية من ودور وجهه وقال لي انا ما نعطيكش. قلت له انت ظالم ما تعطينيش كشكروت ناكل معاك من شد عندك وليت هزيت يدي من واتيتو gifle منها كما يقولوا كيف. شنو اش قلت لي زيد توفيق بن بريك بريس حنينه تحكي بجدك يا ودي انت قلت له اعطيني ناكل يا اخي ما حبش يعطيك وليت عطيته كف ودي ما جاش pourquoi تعطي في كف ما فين من هم قالوا من la moindre des choses من نعطيه كف تونا نقول له اعطيني ناكل وهنا يعلم بيه ربي من جيعان وما كنتش ناكل ونحب ناكل نقول له اعطيني كسكوت يقول لي لا نا automatiquement من عطيته كف. هاودي OK مشيت معاك لوسيو c'est pas grave. معنا اليوم خبير لوسيو هذا خبير في الكفوف يقول لنا est-ce que c'est vrai عندك حق تعطيه كف ولا. معنا لوسيو الخبير le maximum لوسيو فوزي بنزرتي. لوسيو فوزي بنزرتي بريس حنينك فتري فيها الحكاية انت كان جيت في بلاصتو تعطيه كف زاد بوعزيز. اهلا وسهلا وقت الله ومرحبا بالناس اللي كل كيف وقت الله. والله ما انا نحب نقول وقت الله لا توفيق بن بريك لا توفيق وقت الله والله وقت الله لا توفيق الكف نتاعك غلط وقت الله لانه لا الكف على كشكروت وقت الله لا غلط والله لا négatif وقت الله. وحتى لما الجمعيات الكل وقت الله لا ندوا بالحكاية هذه وقالوا مش معقول. نبداو بتلام بجمعية الكاف في التلا هبطوا لبيان اليوم وقالوا هل هما ضد الكاف هذا. كذلك في التلا فما جمعية اخرى في التلا جمعية المصرفقون في التلا قالت لا هي ضد الكاف هذا في التلا ومعناها لا مش معقول. من المفروض في التلا تقول له لا تعطيني كشكروت ما حبش في التلا تزيد تلاح الحبيب في التلا قال لك لا في التلا تزيد لا تلاح الحبيب اكثر في التلا تقول اعطيني لا نذوق. كان لما حبش بعد 3 مرات ولا 4 مرات في التلا تولي وقتها في التلا لا تتز في التلا ولا تعطيه كف في التلا وتقول لا مش معقول في التلا لازمني انا ناكل في التلا. لكني في التلا نشوف اللي انت تسرعت في الكف هذا في التلا. شنو اش قلت سي فوزي بنزرتي تسرع في الكف معناها انت automatiquement قابل الحكاية هذه تقول انت تقول اعطيني كسكروت كان قال لك لا زيد لا الحبيب كان قال لك لا لا الحبيب troisièmement كان قال لك لا automatiquement تعطيه كف معناها حطيتني مع الكف زاد. انا bien sûr في التلا مع الكف في التلا ولا انت لا كيف كيف انا مي قالوا في التلا تقول لك كلمة اخرى في التلا والله العظيم انا في التلا لا نعطيك التلا والله لا ويجي معايا للتوفيق بتلا. mais bien sûr من نجي معاك لين والله مي قالوا مني la moindre des choses والله مني شد اللي عندك مني شوفها مني l'arrogance هاودي نو بريس حنين سمعوني يا ودي لا سمعوني بتلا شد اللي عندك بتلا قليل الكف هاي لا كفوفه بتلا وبرا لاش كيبينو تو بتلا وسكر لي البرنامج بتلا ولا فك عليا بتلا. سايس خوك.